اوه، سلاح، اخيرا حصلت سلاح. Easy. Secret area. اوه، اخر شيء، واخيرا راح نكتشف شنو عنده هذا الحصان. فتح لي الباب، راح يذبني. What، شنو هالوحش؟ Okay، اعتقد منطقة boss fight هاي. What what، جد اعداد، جد وحوش. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اهلا بكم قناة العاب خنفشارية او عراقي Gamer. اهلا بكم بالحلقة رقم 4 من لعبة سوبر لاند. Okay، ان شاء الله بحلقة اليوم راح نصعد هذا البرج، برج الكريستال. Okay، شوف ايش سالفته. Nice. وش ندور مناطق سرية، لان okay يقول لك ذا yep yep، لان هاي اللعبة متروسة ترس مناطق سرية. Okay، هنا انا ماكو شي. Okay، هنا أنا لا ماكو شي. وش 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 هنا يقول لك هذا، يا باختصار هذا. Okay، بس يمنى يسرى ماكو شي، معقولة؟ اوه يا اخي احب عالم هاي اللعبة، يعني شلون هو صغير بالاساس، بس شلون انا اللي صرت صغير. Okay، nice nice. يابا نروح هنا. Yep، هذا هو الاختصار اللي تو فتحته. المهم okay، انا مو وصلت هنا للحلقة السابقة. Okay، وصلت هنا لو لا؟ Yep وصلت، ما اتذكر صراحة يعني. Okay، يقول لي خلي فرشي هنا حتى ترفعها. نه، وهنا عندك what. Yep، اختصار هذا هم يعني. Okay، يقول لك هاي هاي، يقول لكم تعجز اقرا. Yep yep، بس هالمنطقة مو خالية، ما معقولة يعني يتركون بس واحد وفد درهمين. Okay، nice nice nice. Secret area، يقول لك واحد health. What، لا واحد health، لا يا اخي انسى ادوس ان ايلو F. Yep، 81 صارت، ما شو الفايدة يعني. اريد اشوف شنو فوق همينه. وش وش، easy nice. خل اشوف فوق هاي همينه شكو. دايما اكو مناطق سرية داير ما دايرك بهاي اللعبة، بس يعني okay ما ادري شلون توصل لهن. وا وا okay، كأني وصلت منطقة سرية بدون ما ادري. Yep، وصلت منطقة سرية بدون ما ادري. Yep. فلوس nice. عندك هاي المنطقة تتفلش، بس ما اقدر افلشها حاليا، لازم اتذكرها واجي افلش لما تصير عندي القدرة المناسبة. Okay، ماكو شي هنا، ماكو شي هنا. هنا أنا yep اكو شي ورا هاي المنطقة. Okay، ننزل بكل okay سلام. Nice nice. وي لا، لازم اطفر هيك. Yep. Nice، لحد الان الوضع تمام. Okay، يقول لي خلي هنا cube. Yep، هيك شي. نوب تعال اصعد. يقول لي هنا شكو. Easy easy، ماكو شي هنا. يعني ليش خالين هالخشبات؟ ما فهمت الوضع، السالفة شي. Okay، اوش اوش، easy. احس اكو منطقة سرية هنا يا اخي. Okay، احس اكو منطقة سرية، بس وين بالضبط؟ ايه نتقدم والله كريم. Okay، ناخذ نظرة. مرات صوتي يصير ناصي كلش لان جاي اركز باللعبة، جاي استكشف. Yep، فتح لي الباب. هسه لو اخر هذا. Okay، مفروض يرجع. Okay، yep، كان هيك هي. خليت ال cube هنا، فتح لي الباب. Okay، yep، منطقة سرية. لو طحت. Okay، يقول لك زاد 2. شو الفايدة؟ What؟ يعني راح يعطيك 2 heal. شو الفايدة يعني؟ شو الفرق؟ المهم نجي هنا. شنو فايدة هالمنطقة؟ منطقة سرية. اختصار. Yep، اختصار. اللي لونه احمر، هذا اللي الطفر اللي لونها احمر اقوى من اللي لونها ازرق على ما اعتقد. Okay، yep، قوية كلش هاي اللي لونها احمر. Okay، عندك هنا ناخذ اول شي نظرة من هاي الزاوية. وشم ريحة صندوق هنا، شم ريحة صندوق، ما ادري. Okay، اش نتقدم والله كريم. اها، اوه، هسه انا من ادوس هاي تنزل مثل الطابوقة، تضغط هذا الزر اللي حدر تشغل لي هاي. Okay، اللي اريده انه اضغط الزر بالوقت اللي اريده انا. Okay، بهاي الحالة سديت الفتحة. Okay، هسه من اشيل ال cube لا ينضغط الزر. Nice. اوش، اكو فرد شي فوق هاي المنطقة، ما ادري شلون اوصل. اوه، شو، لازم اوصل لهنا بس بطريقة ما، لحد الان ما اعرف شنو هي. اوش اوش، اوه اوه، nice. هيقول لي heal زاد 5. Yep، nice. اوش، easy easy، على كيف. يعني هنا تطيح تعور شوي، ما اموتن بس يعني شو اسمه، بس يعني اوه اوه والله ضغط الزر yep يفتح الباب. Yep يفتح الباب. Nice. اكو فرد فلوس لقيت شفتهن هناك. Nice nice. شوف المنطقة ايش قداتها، وهذا هو الولد اللي جاي يلعب بالحوش. Okay nice nice. منطقة كبيرة كلش. شوف هسه انا تقريبا فوق ال map، يعني خلوا ببالكم حتى ذاك السطل او الدلو اقدر اوصل له. Okay nice. اوه سلاح، اخيرا حصلت سلاح. Okay شوف شنو هالسلاح. Okay yep yep. اوه بو، اخيرا هذا سلاح الحيوانات اللي كانوا يستخدمونه، اقصد الاعداء. okay، يقول لك 2. اها، يابا اقدر احول 1 2. okay، nice nice. هسه اقدر افعل هذا. nice، بس قبل اريد اصعد فوق هاي المنطقة. okay، nice. اريد اوصل، وين اريد اوصل؟ الصراحة ماكو منطقة واضحة يعني. خلي هاي هنا، ماكو منطقة يا اخي، استغفر الله. ياب اريد اوصل لي هناك، شلون؟ الفوق هاي. okay، nice nice nice. yep yep yep. Yep، وصلت. ما ادري شنو هالمنطقة، منطقة سرية مبينة، بس حتى اوصل لي فوق لازم نرجع نكرر نفس الحركة. okay، شلون راح اوصل على هاي الشيء ما ادري. Okay. اها، yep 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 yep. خلي ال cube هنا، راح يرفع هاي. رفعها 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 رفعها. هسه اقدر. Yep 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 yep، بس لازم استعجل يعني. Okay، nice nice. Easy. Secret area. يقول لك زاد 2 ال damage مال السيف، صار 44. هسه شو نسوي؟ اكو وايد مناطق تحتاج لها هاي اللي ما ترمي. شوفوا ماكو fall damage، يعني ماكو ال damage هذا اللي شو يسمونه؟ استغفر الله، damage بسبب السقوط يعني. Yep yep، فاتح المنطقة، نفتح هاي المنطقة هم. Yep، هذا اختصار اعتقد، ان شاء الله ما نسد. Nice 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 nice. يا اخي تفكيرهم حلو من ناحية المناطق السرية. Yep، فتح لي الباب، فتح لي الاختصار، يذبني بمنطقة الحمر. نعم، يقول لك نحن هنا اجتمعنا. What? So you are saying the whole world is actually a gay giants. اذا انتم تقولون انه الارض هي عبارة عن ملعب مال رمل، مو؟ Why are you his extents؟ هذول عندهم دين. Sandbox built by him, he control everything. يقول ليش انتم تعتقدون انه هاي العالم مالنا مجرد صندوق رمل؟ ها؟ يقول ايه، ما تشوف ذاك الولد اللي هناك، هذا ذاك الولد انه يتحكم بكل شيء، ما ادري شلون. Okay، nice لحد الان، nice. بس شو اريد هسه انا؟ اريد استكشف بعد هاي المنطقة لان ما متأكد من عندها بعدني، ما احس يعني. Okay، اوه، اذا طقيتها على هذا النيل اللي طفرا راح يغير اتجاه هذا، يغير اتجاه الطلقة. Yep، nice. I am not cooking anything. هذا okay، وولتر. اكو وايد reference للالعاب. اوه، اخر shell، shell رقم 6، وانطاني heal 93. Nice، باع ال heal مالي شلون ما تتفلش هاي، بعدين لازم ارجع لها يعني. Okay، اعتقد هاي اذا دخلت لها راح تطيح حدر الى ان اقدر اوصل لهاي المنطقة. Okay، طبعا شوي شوي رح يقوى هذا السلاح. Nice. نروح نودي ال shells ثلاثة. Nice nice. فيو فيو. واخيرا رح نكتشف شنو عنده هذا الحصان. فتح لي الباب. Okay، يقول لك gun damage زائد 5. ال damage هسه مال المسدس يجي 15، صارت 20. Okay، راح يذبني. What؟ بيع على امانه. Okay، what what، شنو هالوحش؟ What، انت ما يفيد بيك. لك هذا بس يباوع لي اتاذى. اوه، جد ينطيني فلوس. Nice، 3 فلوس. Okay، هذا ما يطلع من قبر، يطلع من شو اسمه هذا. اوه، هاي الاميرة. Yep، يقول لك اذا دست هاي. Nice، هاي راح ترجعني اعتقد للمكان الاول. بويو. Yep، هو هذا اللي اريده، لان اريد اشتري. اشتري. Yep، زاد 10. هسه 44 ال damage مال السيف صار 54. يعني شوف شلون يعور. شوف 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 شوف. Nice. بعد اكو قدرة وحدة بهذا المحل، هو اكو اكثر من محل اعتقد. Yep. بس اول شي اكو وايد شغلات هنا. Nice، وايد شغلات. يقول لك heal regeneration. شوف ال heal مالتي، اكو جزء من عنده ابيض راح يزداد هسه. Nice. Okay، وش nice nice. اكو منطقة ثانية، منطقة ثانية اقدر استخدم هاي، بس وين بالضبط؟ المسدس، يعني اقدر استخدم المسدس حتى افتح فد باب غير هاي المنطقة الكبيرة. هاي المنطقة فاتحها اعتقد، انا اتخيل يعني. Yep، ما اقدر اشيلها. Okay. افتح يا سمسم. Okay، نشوف هاي المنطقة بين منطقة كبيرة. Okay، ما اقدر اخذهم. دايم المنطقة جيتها. اوه، بوابة كبيرة، واحس ان هاي منطقة مال boss fight. Okay، ما اقدر افتحها. دايم المنطقة شقد واسعة. Nice nice. ياخذ مدة على ما يعني شلون ارمي مرة ثانية. بطيء بطيء هذا السلاح. Nice. Okay، اعتقد منطقة boss fight هاي. What؟ ها؟ Okay، ايش صار؟ ايش صار؟ اوه، nice. ايه، اعتقد لازم امنعهم يوصلون. Nice. وش وش اعتقد yep فد واحد. انتظر. Yep، وقفد واحد بعد. اعتقد هذا اخر واحد. Yep، هاي الموجة، اعتقد موجات هذا اني هاي الموجة الثانية. لحد الآن الأداء لا بأس به يعني. بويا وش لازم ما يدخلون. Yep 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 لازم ما يدخلون ولا لحموتن. Nice. Yep منطقة بعد جاي تصعب شوي شوي، جاي تصعب. ابويا وحتى الفريمات. What جد اعداد، جد وحوش. بويا لا متت متت، ما لحق عليهم. Yep ما لحق عليهم، كلهم دخلوا. اوه اعتقد لازم اجي لهاي المنطقة. لم اوه شجرة بنفسجية. اعتقد لازم اجي لهالمنطقة لما احس نفسي جاهز لهيج تحدي. Okay بس لازم اكو جائزة ممتازة لهذا التحدي. Okay nice. اكو بعد barrel اخير barrel اخير لهاي المنطقة. Nice nice. كل ما تصعد اكثر كل ما افضل. لا كل ما تلقى شغلات. اوه what لا شو السالفة؟ اوش nice. اكو منطقة هنا، منطقة سرية يمكن. شو السالفة؟ Nice. اوه منطقة سرية. بس اول شي خلينا ندور داير ما داير هالمنطقة. Yep هسه انا فوق وحدة من المناطق اللي كنت بيها من قبل يعني. Okay ما المفروض اكون هنا حاليا. Nice. هاي هي. اوه هذا هو هذا الصندوق. Nice. Okay لا لا تقول لي راح اتزحلق وما راح يظل هنا. لا حول. هاي حركة وسخة صراحة، حركة وسخة يعني. Okay شي يرجعني فوق هسه؟ انه طابوقة يعني شغلة وسخة، انه طابوقة تزحلق. ما ادري ايش سالفتهم والله العظيم. Okay what يا اخي لا تزح طابوقة تزحلق. What the f وما تدري هي اللي تزحلق يا هي اللي ما تزحلق. Yep okay هسه هاي الطابوقة تزحلق، هاي لازم ادير بالي يعني. Easy. بعدين اروح منه. حاليا خليني اروح منه. What يا اخي مرات اللعبة ما ادري شلون. Okay سيقول secret area. What stamp reduce 50 سنتيمتر. Reduce اعتقد اعادة الاستخدام. What 50. هاي ثاني مرة اخذ من هاي. احتمال هذا السلاح بعدني ما ماخذه يعني. Okay على المود هاي المفروض ما اتواجد هنا. Okay لا لا طابوقة تزحلق. كانت لحذبني على هاي الجهة. Okay تطيحني حاليا. Okay لا تزحلق لا. إيه الحمد لله. Easy easy. هذا Okay nice. يقول لك فلوس 1.5 max coin، يعني جد راح يزيدني اعتقد 300 و yep 360. Nice. منطقتي هسه فارغة اعتقد. Okay او القرية مالتي، قرية الاقزام الحمر فارغة حاليا. لا، طابوق الزحلق، طابوق الزحلق، هذا الطابوق يا اخي شغلة تنرفز. اوه جدر، اكو جدر هنا، nice nice nice. ما اعتقد، ما احس اكو فرد شي يعني مهم هنا. okay، خل اتوجه ذيك الجهة. الله اكبر. okay نرجع، بعد لها صبر شوي هاي اللعبة. لا يا طابوق الزحلق، what، ايش معناتها هاي؟ okay ذيك المنطقة ما شايفها. okay بس ما اعتقد اقدر ادخلها. ادري الدقة زبالة من يمكم، بس بعد شو اسوي؟ نصعد هنا، لا نصعد هنا، لا yup nice. لا لا، طابوق الزحلق، طابوق الزحلق، what the بعد الزحلق، عجيب يا اخي. okay nice، اقدر اظل اتنقل فوق ال map كله يعني، تخيلوا. طبعا هذا جزء من تصميم اللعبة، وجزء يعني ما يمنعوني انه اسويه. okay اعتقد اكو فرد شي هناك، اكو شي هناك، اوه اكو شي هناك انا نسيت اخذه. nice nice، هي هاي اللعبة تاخذ قدرات وترجع تعيد اللعبة من جديد، تفتح مكانات جدد. وماكو منطقة سرية هنا؟ yup ماكو ماكو. اوه هنا هنا هنا، شكو هنا؟ ولا هي هاي منطقة هيجي؟ what what what، كأني حشرت نفسي بمكان غبي. شو تقولون انتم؟ yup حشرت نفسي بمكان غبي. ماكو شي هنا. لا تقول لي حشرت. لا حال، شفت منطقة سرية كنت. لا اله الا الله. last checkpoint. yup معناته انه اموت وارجع من جديد، ولا حيرجعني. بعيد كلش بعيد. okay المنطقة الثانية بيها مناطق اريد اشوفنها. okay المنطقة الثانية اللي راح لها. nice، هسه على السريع اروح لها. بس احس بمنطقتي بعد. لا اله الا الله، احس منطقتي بعد بيها شغلات، حب اشكالات. okay احس بيها بعد يعني مناطق سرية. لما انا احكي على كيف يعني انا جاي اركز باللعبة كلش. okay بعد قال لي الصخرات مرات يخلونهن، او السطوح بشكل عام يخلونهن يتزحلق على مود شني؟ على مود يخبثون او على مود، okay بكل اختصار على مود لا يخلوني اصعد لهيك مناطق. اذا منطقة ما يريدني اصعدها يخليها تزحلق مثل هاي. okay yup هاي الزحلق. yup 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 اثبت اثبت يا الله. لا حول لا حول. ايش اذا طقينا هاي شو يصير؟ يفعل هاي. اذا وبكل اختصار لازم اسوي فرد شي. okay اول شي خل اصعد فوق. yup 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 اصعد فوق اصعد فوق. خلي هاي هنا. okay نصعد فوق. وي هذا الصندوق خذيناه، بس حتى اشغل هاي. okay هسه اذا رميت هنا راح تتفعل هاي اللي ثواني بس، فالافضل انه اسوي هيك واطق هاي وتتفعل. nice secret area. يقول لك heal زائد 5 يصير 3 والله 5 6 7 8. yup 98. هنا يمكن اكو شي. بعد وين؟ okay، هل تتحول الطلقة اذا عبرت من خلال النار؟ That is possible، ما ادري، possible، اعتقد تتحول، ما ادري. خلي اجي هنا، صحيح نسيت المنطقة. okay، هتقول لي لا ما اقدر، اذا لازم اجي من هاي الجهة يمكن واطفر على ذيك الجهة. حتى اوصل لهاي الجهة لازم اجي هنا، لازم يعني لازم اوصل لي هنا. حتى اوصل لي هنا اطفر هيك. Yep، nice nice. ده من المناطق السرية. اعتقد هنا هم اكو منطقة سرية. اي للاسف لا. okay، قريتنا الحبيبة. وش nice nice nice. من بداية اللعبة وانا افكر بهذا المكان، secret area. يقول لك what؟ Sword critical damage chance 5%. مرات اكو طقات تجي damage عالي كلش. Okay، حتى ازيد فرصة انه تجي طقة قوية كلش لازم ازيد ال critical damage. نعم، هسه حسن، انت وين رايح؟ Okay. بعدين من يا اخي، اهم شيء هسه اريد ازيد قوة او سرعة السلاح. طبعا السيف اقوى من ملايين المرات. اح، what the fuck، جاي اسولف يا بشر. المهم الحلقة صارت طويلة كلش للأسف يعني، بس اخر صندوق. Okay، اخر صندوق. Okay، نلقى لنا منطقة من هاي اللي تقول لي تعال تعال، شو يسمونه، تعال استخدم هذا السلاح. Yep، شوف لنا منطقة. اوه، هنا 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 انا طلعت منه. انا اخر مرة طلعت هيك شفت هذا الحيوان المنفلت. يابا هسه افتح الباب للأميرة. تفضل تفضلي. One، oh nice، you have تقول لي اوه انت حصلت على السيف المدري شو اسمه، ممتاز. Okay، هنا عندك اختصار، نفس هذا الاختصار. بس اول شي هاي المنطقة يعني احس بعد بيها مجال، او yep، ذيك الجهة، ذيك الجهة وين؟ هنا. هاي بهذا الصندوق فتحته. شيش، ذيك المنطقة. Yep، ايه اعتقد على الحلقة الجاية، شو تقولون؟ Yep، هاد لها بعد حلقة هاي المنطقة، بس وين؟ على الجهة الثانية. احس اكو بيها بعد شغلات حبشكلات حلوات. ماكو شي هنا. Okay، easy. اكو اعداء همين هناك. هاي عود قلت انا اخليها على الحلقة الجاية. يا اخي يجيك فضول تعرف شنو هناك. وش nice، اللي حدر هنا انا حصلته. Okay nice، ما جيت هنا من قبل فوق هذا القوس او okay. اوه yep، صندوق secret area sword. هسه انا عندي 54، حيوصل 59. Nice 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 nice. لحد الان الوضع ممتاز، جاي اكتشف وايد مناطق سرية. Okay، وتوقعت اكو منطقة سرية هنا. Okay، او هنا، بس للاسف ماكو منطقة سرية. نخليها على الحلقة الجاية. Okay شباب، ولي هنا وصلنا لنهاية حلقتنا. اذا عجبتكم الحلقة، okay، اذا تونستوا وياي، like واشتراك، واذا عندكم شيء تقولونه او مكان او صندوق تريدوني اشوفه او لعبة. تريدوني العبها اكتبوا لي اياها بالتعليقات. okay، يلا bye.